السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كلنا كنعرفوا امي السعديه، هذيك المراة مسكينه الكبيره، هذيك المراة اللي عانات وكانت كتبان لينا في المقاطع ديال الفيديوهات، وعندها القناة ديال هي وسارة، هذيك السيدة اللي كانت تكلفات بها، كلنا كنعرفوها. بانت لينا في ايامات كورونا، مسكينه كانت كدور في الزنقة ومشات ساره تلاقات معها بالصدفة وهزاتها وكرمتها يعني وبقات معها. فاليوم المشاهدين ديالنا، اليوم توفات السيده، الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة يا رب، والله يصبر ساره على فراقها. كيف ما كان الحال هي راه مولفاها وكانت تهلات فيها وهزاتها. بزاف ديال الناس كانوا كينتقدوا ساره بلي انها كتصور بها وكتطلع الفيديوهات على زعما عليها ولا داك الشيء، ولكن على الاقل كانت هزاها من الزنقة وكانت مدخلاها من البرد ومكلفه ليها بالتطبيب ديالها، مكلفة ليها بالماكله ديالها، وكلنا كنشوفوا كيفاش كانت كتهلا فيها وكيفاش يعني السيدة الله يرحمها ويغفر ليها، وسارة كذلك الله يعوض لها كلشي في وليداتها، ونتمنى يعني تصبر والله يصبرها على فراقها يا رب. ويا حسرة يا حسرة على الناس اللي ما شافوهاش، لان السيدة كانت وقيله عندها العائلة ولا يعني كان عندها مرت خوها وعندها ولاد خوها، يعني كتجيهم عمتهم. فصار مؤخرا كدير الفيديوهات بزاف، يعني كتصور امي السعديه في حاله حرجه وكتقول يعني راه ربما فيها، ربما يعني مريضه بزاف، وبزاف ديال الناس كيكتبوا ليها في التعليق بلي راه غير البرد وغيفوت، ولكن كانت لا، كانت امي السعديه كانت عيانه بزاف هاد الايامات، خصوصا هاد 3 ايام ولا 4 ايام الاخرى كانت عيانه بزاف، وكانت كترجى يعني ولاد خوها ويجيو ويشوفوها. قالت لهم انا زعما صراحة ساره كتخرج بواحد الطريقة كتقول لهم ما بغينا منكم والو، السيدة باغا غير تشوفكم وتسامح معكم وتشوفوها ما حدها في الحياة، ما عرفنا شكون السابق، ولكن السيدة راها يعني دايرة بزاف، مريضه بزاف. يا حسرة يعني السيدة توفات ما شافوهاش. شوف دابا واش غيجيو، دابا راها توفات حاليا، وشوف واش غيجيو دابا غيحضروا للدفين ديالها ولا ما غيحضروش. فسبحان الله يعني العائلة كيف ما بغات تكون هاد السيدة هادي وتكون يعني تكون دارت شنو ما دارت هذيك السيدة، راه كتبقى عمتهم وكتبقى يعني من لحمهم وكتبقى من الدم ديالهم وكتبقى من العائلة ديالهم. كان عليهم على الاقل يجيو يشوفوها والموت والحياة في الدنيا، هادشي اللي كاين، ويتسامحوا معاها. فساره ما كانت كطلب حتى حاجة، كانت راه السيدة كان مكلفة بها ماديا ومعنويا كيف ما تنقولوا، ومكلفه بالتطبيب ديالها، مكلفة يعني كتوكلها ومجلسها وسط وليداتها، يعني ماشي ساده عليها في شي بلاصة ولا، وبالعكس ودايره ليها المساعدة، دايرة ليها يعني السيدة في هذه 3 سنين ولا 4 سنين فاش بقات مع ساره يعني متهليه فيها بزاف وصابره ليها وسعدات كفاعل الخير، يعني الناس اللي كيديروا الخير بحال هكا. فنتمناو من ساره تصبر والله يصبرها على فراقها. كيف ما قلت سابقا انا راه يعني السيدة راه مولفاها بزاف، الله يرحمها والله يجعل مثواها الجنة، الله يجعلها مع الصديقين والشهداء يا رب، الله يجعلها من يعني من اهل الجنة يا رب العالمين، الله يسمح لها ويغفر لها يا رب. فالسيده كانت ضاقت بها وكانت كدور غير في الزنقة مسكينه، وكانت كتبات غير في الزنقة، لان كان يعني على ما عاودات وعلى ما عاودات لساره وعلى ما عاودات حتى هي يعني في الصحافة. السيدة كانت بخيرها وبخميرها، وساعة فجاة يعني ما بقى عندها يوم صراحة، ما كانتش عندها الولاد وداك الشيء، وصافي السيدة ولات مسكينه ما بقاش عندها كيفاش تخلص الكرا وداك الشيء، ولات غير كدور تما، وقالت لي كانت كتدخل القهوة وتبات. يعني دوزات معاناة كثيرة ويامات البرد والشتاء في يامات كورونا، كانت تلاقاتها ساره، تلاقاتها غير صدفة وحنات فيها، يعني ربي بين ليها في طريقها يعني واحد البنت اللي ما ولدتهاش ولكن برات بها وحسنات بها وساراتها وخرجاتها وضحكات معاها ودارت الناس، واستطاعت انها يعني دارت الناس اللي كيبغيوها وكيبغيو كيدخلوا كيشوفوا امي السعديه. يعني بزاف ديال المقاطع هكذا ديال الفيديوهات كيوصلونا امي السعديه كتضحك وقشش بيا مع راسها وكتفوج وكانت كتضرب حتى وليدات ديال ساره هكا، كتقول لهم بعدوا مني، وكتضرب واحد على واحد زعما ما يتحماوش على بعضياتهم. يعني السيدة كانت مهليه فيها ومجلسها وسط وليداتها وما اعتبرتهاش برانيه عليها، فهي الله يجازيها بخير صراحة، تكفلات بها وبرات بها، وهذا الله يجازيها بخير والله يعاود لها كلشي في وليداتها، ونتمناو لها الصبر وسعداتك الناس اللي كيديروا الخير وسعداتك فيها الخير صراحة. ومؤخرا شفنا امي السعديه عيات بزاف، الله يرحمها والله يغفر لها ويجعلها من اهل الجنة يا رب. كما قلت الله يرحمها ويغفر ليها. وسارة دارت الخير، دارت الخير واخا يعني كتلقى بزاف ديال الانتقادات كتبينها في اللايفات. فهنا رسالة للناس اللي يعني الناس اللي كيهزوا المقاطع ديال الفيديوهات ديال ام السعديه وهي كتخسر الهضرة وكتدير داكشي، كنتمنى يحذفوا داكشي، وكنتمنى انهم ما يبارطاجيوش داكشي وصافي يبقى داكشي هكاك صافي. يعني ما الانسان ما كاين لاش السيدة توفات الله يرحمها، ما كاين لاش نبقاو شادين فيها ونشوفوا المقاطع وهي كتخسر الهضرة. وسارة كذلك الله يجعل داك الاجر يثبت ليها والله يغفر للجميع. فانا ماشي يعني راني ننتقدها نقول لها كتخرجيها وتعريها ولا كتصوري بها وهي كتخسر الهضرة. فالله يتجاوز على الجميع، الله يغفر للجميع. وفعلا السيدة راه دارت اجر كثير، دارت صراحة اجر كثير بزاف يعني كبير، مادام هي هزتها من الزنقة وكلاتها وشرباتها وتكلفت ليها بالتطبيب ديالها، والفراش مخير كتنعس فيه، والبيجامات مخيرين كتلبسهم، والزيوفه نقيين كديرهم، وكدير ليها حنينه للشعر ديالها وكتدوش ليها يعني، وصابره يعني. شفناها كاع واحد الوقت كانت داتها الام ديال ساره عندها، ولكن من بعد رجعات لساره لان مولفاها بزاف. فكنتمنى الاجر يثبت، ولا داعي اننا نكرروا ونشوفوا في المقاطع، لان دابا دخلت المواقع بحال هكا وتنشوف كنشوف المقاطع ديال امي السعديه une fois تنشر الخبر ديال الوفاة ديالها، فالناس كيهزوا المقاطع ديال الفيديوهات ديالها وهي كتخسر الهضرة ويعني وهذا يعني ما كاين لاش صراحة، ما خصناش نديروا هذا الشيء هذا. صافي السيدة توفات، الله يتجاوز عليها، الله يغفر ليها والله يغفر لينا وليها، وهذا الشيء اللي كاين. هنا الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. صافي الناس اللي هزوا شي مقاطع ولا شي حاجة يمحيوها، صافي السيدة توفات، الله يثبتها عند السؤال، الله يثبتها عند السؤال، الله يثبتها عند السؤال. لا داعي نشوفوا المقاطع ديالها وهي كتخسر الهضرة. السيدة كانت يعني السيدة هكاك ما عندك ما دير، الله يرحمها واذكروا امواتكم بخير. وفين ما نتفكروها ولا طاح لينا شي فيديو بحال هكاك ندعيو معها بالرحمة والمغفرة، وهذا الشيء اللي كاين. والهلايت اللي بينا وبكم الايام، الهلايت اللي بينا وبكم الايام. السيدة كانت مقطوعة، شبه مقطوعة من الشجرة، واخا كانوا عندها العائلات ديالها وداك الشيء ما كانوش كيبغيوها، ما بغاوهاش، نظرا زعما مرا كبيرة صافي سمحوا فيها، عندها ولاد خوتها ما جاوش شافوها. ونشوفوا دابا واش غادي يحضروا للدفين ديالها ولا ما غاديش يحضروا. وكنعزيو ساره وتنقولوا لها البركة في راسك وصبري، والله يثبت الاجر ديالك، والصبر الصبر الصبر، والله يعاود لك كلشي في وليداتك، والدوام لله، الدوام لله. هادشي اللي كاين الخوت، لان السيدة عومات ودارت بزاف، يعني السيدة دوشات ليها، كتدوش ليها وتهزها وتساريها ودير تهزها على الطوموبيل وتديها معاها، وكيف ما قلت يعني الفراش نقي نعسات فيه، وبيجامات نقيين لبساتهم، سراول نقيين لبساتهم، وكلات وشربات وداواتها، يعني تكلفات لها بالتطبيب ديالها وبزاف ديال الحوايج. فهنيئا لها، والله يثبت الاجر، والله يغفر للجميع، والله يغفر لنا وليها، والله يثبت الاجر. والدوام لله، وانا لله وانا اليه راجعون، انا لله وانا اليه راجعون. وكنعاود نكرر، الا كانوا شي مقاطع فيهم امي السعديه كتخسر الهضرة ولا شي حاجة، يعني نتفاداهم من الاحسن. وحتى الا شفنا شي حاجة بحال هكا ندعاو معها، الله يرحمها ويغفر لها ويجعلها من اهل الجنة، والله يثبتها عند السؤال يا رب.